في رمضان هذا donc il y a eu tout un débat sur les scénarios. Beaucoup de monde a critiqué les scénarios, y compris ceux des dramas. Et il me semble que vous avez une histoire avec le scénario de Ouais, Khawa. عندك يا قصة مع ouais, الخوا. احنا دوكا قلت لك انا جي ديبوزي واسمه عند افوكا. Une plainte. مش بونس سي بلانت يقولها ما نعرفش انا التيرم باش ما نغلطش. دعوة بعد دعوة. انا خاطيني هذاك اول مره نصرى لي هاد العفايس والله والله مع ما نحب العدالة. ما نحبش ندخل انا تمشي تاع مشاكل ما نضارب ما شغل ميم داروا لي مشاكل ما دخلش فيهم والله. كان بزاف داروا لي مشاكل ما دخلش مسالم فيهم. يحيى انا والله يحيى مزاحم ميم كي مسالم. درت لا بريزون الا تشوف الفيلم سي البيرسوناج يتشبه لي سي ان بيرسوناج باسيفيست ماهوش تاع الوغ جو بونس كو الخوا انا عيطت لسمير بوجاج en 2006 pour faire كان هو مدير الانتاج في شروق تي في. كان مدير الانتاج في شروق تي في والان راه في الجزائريه وان قبل ما يكون جزائري en 2016 en 2016 عيط لي باش نكتب بين سيري قال لي درنا دراما العام وزعم قلت له افيك بليزير سا مانتيريس بوكو ديجا زبيداك شفتو جو بونس سي بون دراما على كل حال. اوكي انا حبيت ندير عفسه اللي ماشي كوميدي مش عارف نبدل كتبت له ان سينوبسيس عجبو جي ديفلوبي une série pendant 3 mois انا كتبت l'histoire avec les personnages détaillés on va dire c'est vraiment il y a 30 épisodes تسمى mais l'extrait كيما تخدموا في السينما باك تاع un synopsis باك un traitement ça c'est le traitement j'ai écrit le traitement alors après le traitement je donne les traitements باك après قال لي نخدموها مع ويلكم قلت له انا ما عنديش مشكل انا je suis pas capable يعني كوم برودكسيون دو تونير ان غروس برود باسكو يصرا مشكل مانيش كابابل نلحق قلت له اوكي افيك بليزير انا ليسونسيال نخدموا حاجه مليحه. رحنا ويلكم هضرنا مع عماد هنوده انا في كي برودكتور دو ويلكم ويلكم درنا ان كونترا je suis réalisateur et je chapeaute tout ce qui est dialogue et direction d'acteurs et tout. C'était en 2016 هذه. 2016 2016 oui. 2016 في décembre un des contrats de tournage. Et après, après ça, j'ai attendu quelqu'un qui fasse un scénariste égyptien pour compléter, parce qu'on a sincèrement sur le plan 30 épisodes, remplir 30 épisodes bien, c'est difficile. Moi, je peux écrire 12 max, mais 30, c'est difficile. Alors, قلت له اوكي ميم هيداك سيناريست مسلم حنا نحتكوا مليح الاحتكاك شوف الاحتكاك مليح حنا ناخذوا من عندهم خبره ويتعلموا من عندهم اذا كان حاجه نتعلموها بوكا با الانسان توجور يربح كي يجيب حاجه جديده. عيطنا واحد عيطوا هما بلال الفضل اللي انت جو بونس مع اوكي تفاهم مع السومه وكلش سيناريست مصري هذا معروف دار بزاف مسلسلات تفاهم مع السومه غالي شويه تفاهم معاه ومن بعد هو قال لك ما عنديش الوقت احنا قال لك تاجلت معاك شغل تزيرت الحاله رمضان 2017 2017 2017 وانا في ايزون في اسمه الخاوه باسكو ما كانوا جاو السيناريو واجد ولا ما باش لقاو سهله داروها ونجح الحمد لله نجح لهم وطور بيان بوغ شوي كونتون بوغ الحمد ما نكتبش عليك واحد صاحبك يخدم مليح بيان سور اونتر طون انا خدمت مع الحاج الاخضر في هذاك الوقت عائله هاي تك ومن بعد عاود كي كملنا رمضان رحت لسمير هو كان خلاص راح من الشروق راح الجزائريه راح الجزائريه وكذا ولا سا في بليزير اوكي تي مانون ديريكتور tu peux prendre de décision. قلنا له يا خويا اوكي كيس كون في اسكو اون في السيناريو ولا اون في لا سيري ولا قال لك مازال والحبس سي با تري انتريسون بور رمضان سي سري بلوس انتريسون تفير سيري فاميليال. قلت له يا اخو شوفوا تحبوا نديروها قال لي لا نديروها سير قلت له كيف نديروها في العام قلت له انا ما عنديش مشكل سامي انا هاو الكونترا جامي دوموندي الدراهمي تاع كونترا ولا قال انا استني تعطوني بارتي ولا افونس ما خاطيني هذا انا حاجه مازال ما خدمتهاش ما ندومونديهاش هم يعرفوني الناس خدمت مع دي برودكتور بس دي فوا انا جو برودوي مي جو ترافاي ديجا كوم رياليزاتور شي دي بوت يعرفوني كيفاش بارابور الدراهم انا يهمني الخدمه وبعد الدراهم لي دو شوز بار بريوريتي لازم برودكتور يخدم معاك يكون ساتيسفي منك ومن بعد كيخلصك يحقق هذا سي نورمال. Alors après on a dit ok normal قال لي دير لي سيري واحده اخرى j'ai fait un concept تاع سيري واحده اخرى كان نورمالمون الى فيها صويلح ومن بعد صويلح اللي تي سور شروق قال لي نجيب واحده اخرى انا بونسي على مروان قلوابي اي واسمه نقول لي زبير بالحر on a fait une série اسمها زاك فولت qui est un concept de Anna, qui parle, mais dans le, fait un voyage dans le temps, mais c'est pas de la même façon, c'est un peu. C'est pas du Benzer qui passe sur Zer TV. Parce que ça ressemble beaucoup parce à ça. Parce que j'ai commandé un scénario comme ça, moi, parce que je peux pas attaquer tout le monde à la fois. D'abord, alors, Anna Kikteb, c'est un passage de plus, c'est pas avec qui mettre les séries dans le passage dans le temps ou là les films, il y a plusieurs thèmes. Alors là, c'est un passage
d'esprit, c'est un passage d'âme en fait, c'est un passage plus psychologique. C'est pas le corps qui part, le corps reste et il y a un passage chaque fois. Et la série est très sérieuse parce que فيها حلقة صلاح الدين الأيوبي، فيها حلقة شغل يولي قدام بصح يخرج ديريكتومون في كادر جابوني. شغل يكون يخرج يلقى روحه في بيرسوناج مع صلاح الدين الايوبي. اللقطه الاخيره يقول لها يما راح نحرروا القدس، حيدخلوا على القدس يخرج هكا من الفرحه تاعو باسكو هو البيرسوناج ماشي في الكور تاعو، يقول لها يما راح نحرروا القدس، اللي تري كونطون واش راح يدير باسكو انا تري هذا الموضوع مهم بالنسبه لي نهضروا على فلسطين باسكو مانيش حاب نهضر نيمبورت كوا. اي ابخي الحلقه اللي موراها يخرج في لاسين راح يدير غني كادر جابوني يا تخيل اون فو احنا نهضروا على البوب كولتور، نهضروا على الامور اللي عايشها الناس، مي نهضروا على تانك قيم لازم نخلوها كونسيبت. وبالنسبه للخاوه نعاودوا للخاوه كملنا القصه، نعاودوا للخاوه هذه لحقنا ليها هذه بين قوسين. انا بعد تفاجات ما نكذبش عليك في رمضان كنت بها في رمضان هذا رحت شفت روجي واترز كجادور، رحت شفت تاع شغل بينك فلويد وكذا يعني فرحان بها. بعد بديت نشوف الخاوه سير يوتيوب ما شفتوش في التلفزيون. بعد شوكيت سانسيرمون سو بلون بسيكولوجيك جيتي توشي باسكو الخاوه دو الخاوه دو بيان سور. لا الخاوه جو لي فيسيت يعطيهم الصحه، سي اون بون ريسيت يعطيهم الصحه. ميم بور لو دو سي بون ريسيت يعطيهم الصحه، سي با مون بروبليم. اي جي فيو بلي ياك تشابه بزاف مع ليستوار اللي كتبتها انا. تشابه بزاف بين السيناريو تاعك بين القصه تاعي واللي عطيتها لهم، وعندي كونطرا معاهم باش نديروها. انا عباك ما نكذبش عليك، الحاجه اللي وجعتني قلت لك انا خممت توجور قبل الدراهم، نخمم ماشي ايغو ولا تعرف احنا لي زارتيست نحبوا الخدمه تاعنا، شغل نحبوا دي فوا عرفت عباك شغل الواحد عباك دي فوا يغلبك باسكو تحب الخدمه تاعك. سي كو تاع اون سيري اللي ما راحش تندار خلاص ماتت. اللي كتبتها انت وي ماتت خلاص سي بون بو بلو. دير الفيلم هذه لا سيري اسمها السجين، العام الجاي ديرها ما عندها حتى قيمه. باش نفهموا دونك الخاوه دو يعني بالنسبه لك ايزون بيزي يعني داو من السيناريو من القصه تاعك. كاين تشابه كبير لي بيرسوناج، كاين تشابه كبير. باك التشابه يتبدل، باك تعرف انت كي تاخذ اللب باك تبدل كما تحب. داو الفكره داو اللب، انا نقول اللب. وهذه قضيه رحت شوف باش نحكيو يعني بصراحه انا رفعت قضيه والمحكمه العدل. انا نامن بالقانون الجزائري، نامن بلي كان قانون وكاين. علاش انا حبيت نحكي على هذا الموضوع؟ باسكو كاين الناس اللي بزاف شبابهم يبعثوا يكتبوا في فيسبوك ويهضروا بلي سرقوا لي افكار سرقوا لي كذا، وما عندهمش الجرأه باش يكملوا وكيخافوا مساكن. راك تعرف الناس واعره، كاين الناس اللي عندها معارف، كاين الناس اللي عندها دخلات. مي احنا نقول لك حاجه، لازم الانسان خلاص يلحق مرحله لازم يدخل في اطار انه لا اوني دون كاين قانون في الجزائر، كاين دوله ياخذ ندخلوا اذا عندهم هما الحق بيسهل. ميم واش تحكم المحكمه نقبلوا به وهذا هو. انا دوك انا واش انا نطالب بحقي، هذا انا العيب باللي كي ما طالبش حقك. انا نطالب بحقي ما عطونيش حقي. لا سمعت تتهم المنتجين تاع الخاوه اثنين بسرقه السيناريو. هذه سرقه ما نقولوش سرقه باسكو السرقه شغل من قلت لك هذا لازم حتى المحكمه تحكم باش نقول يعني تعرف كل متهم بريء حتى تثبت ادانته. نقول باللي كيما قلت ايزون بويزي دون لو يعني اخذوا الافكار من القصه. انا الحاجه اللي قاسني باللي يعني ناس اللي كيما سمير بوجاجه ولا كيما قلت لك انا ناس كان يعني عندي علاقات بهم مهما كان علي فودي ولا ناس نحبهم شغل. كاين ناس اللي مهما داروا ولا يصير مشاكل بس تقعد هذيك الحب هذيك بس 10 كليت معهم ملح. سمير بوجاجه شغل صديق شغل. ما انت اتصلت بك شفت المسلسل الحلقات الاولى؟ حتى واحد ما اتصلت بعماد هنوده. اتصلت ما مشاش التليفون ما باش علاش. المنتج تاع عيط طروفه ما صوناش. الوغ ما قلت علاش نعيط باسكو لو كان جات واحد يحترمك يعيط لك يقول لك اسمع مزاحم الا كان تجاوب ماشي تاعك ولا عفسه ولا يا خويا عيط لي انا خدمت معك عندي كونترا ماشي عندها عامين لافير. قيمني قال له يا خويا ما نحترم معليش نحترمك شويه على الاقل هكذا. قال كاين بروبليم مزاحم بالك احنا درنا عفسه بالك تشبه تاعك بس المهم نقدروا نتلاقاو نحكيو في طابله ونقصوا. وانت الدعوه رفعتها واش التهمه واش تقول؟ التهمه بليزون استغلال بدون اذن ولا بدون اذن بلاجيا نقدروا نسميوها بلاجيا. تقدر سي با دوكا هذيك باك المحامي هو اللي يعرف هذه الامور. انا باك والله خاطيني قلت لك صح ما نعرفش. وانت رفعت الدعوه اليوم يحيى ولا انت؟ لا عندها دوكا 3 ايام نورمالمون جزء العاصمه. نورمالمون لوي سي جي 6 لحق لهم هاد اليومين ولا نور العيد. واش هما لي بيرسوناج اللي يتشابهوا في الخاوه بلي بيرسوناج رئيسي بيرسوناج تاع جريو بيرسوناج عبد القادر موسى بزاف لا بيبار دي بيرسوناج. لو مومون تاع لا بريزون ولا كاع فيها في لا بريزون فيها برا فيها لا فويت باسكو عندي الهربه تاع الحبس عندي امور باسكو هو سي ان ديلر دو دروغ يكون مرفه بزاف يكون كذا من بعد امومون كلشي يطيح ويلقى روحو في الحبس ما يفهمش علاش. ميم لا سين بايزون هذيك تاع فريد ميم انا جو بونس ميم لا سين تاع سهيله ولا كان هو اختو لا فامي تاعو
باباه يموت، مرته بنته اخته تنهار، مرته من بعد تزوج عليه تخون شغل فهمتني، سي ان تروك، ايه سي سا ليستوار. دوك رايح القضيه راح العداله. خلي العداله هي تفرزها شغل، حنا يشوفوا خبير يشوفوا الى انا اللي ديت لهم اللي داو ولا امور. ولكن قلت لك انا يهمني بلي حنا السيكتور تاعنا لازم نعودوا نهضروا يا اخو، كاين عداله، كاين نرفع قضيه ونتحمل المسؤوليه، راني غلط يا اخو نتحمل المسؤوليه، ولا هما غلطين نتحمل المسؤوليه.